اليوم رح نسوي لكم اطيب كيتو برجر من مطبخ الشيف احمد. نقلبها. شو هيدي الروعة. هلا بنرش عليها الفلفل الاسود، الشيف احمد بحبها مع فلفل extra. شو هالروعه. تمام تمام. هلا البرجر بنسكر عليها. بعدنا عم نصور. مشاهدينا بنشوفكم الفيديو الجاي، هالمرة عن جد. الى اللقاء.